السلام عليكم، أزول فلاون، ماتاهليت، bonjour les amis, bonjour aux abonnés, bonjour aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. جمعة مباركة، j'espère que راكم ملاح وربي يدي بلادنا ان شاء الله لبر الامان. هذه c'est la suite de la première vidéo. برك avant de s'introduire في le sujet تاع les monarchies والتطبيع ou leur كيما يقول لكم un petit peu leur histoire وحنايا العلاقة تاعنا مع الجزائر. نعاود je vais dévier sur deux sujets que des abonnés سقساوني على les deux sujets هادوما, c'est-à-dire le gazoduc هذاك transatlantique Nigeria Espagne ولا Nigeria شكوبيستان كيفيستان زطليستان هباليستان, parce que قودوها كاع بهذا le sujet stérile اللي مستعملينه هما كما يقول لكم مع بلدان la CEDEAO pour tenter de faire pression sur l'Algérie. المقملين بيناتهم يتفاهموا، المسطولين بيناتهم يتفاهموا. وكريم طابو قبل ما نولي لل sujet تاع les monarchies, donc الاولتها نعاود نولي لل sujet اللي هضرت عليه انا déjà، درت فيديو قديمه. Je vous demande d'aller dans la playlist pétrole. Normalement درت فيديو قديمه détaillée على le sujet تاع le gazoduc Nigeria Maroc, Nigeria شكوبيستان و Nigeria Algérie. Ça marche? Donc خاوتي، الانسان في هاد les sujets complexes qui sont géo-énergétiques du type gazoduc inline qui alimente un continent sur des contrats de 10, 15, 20 ans. لازم الانسان يعاود يولي la كيما يقول لكم la logique, c'est-à-dire يخمم logiquement، يحكم la carte d'Afrique، يحكموا la carte d'Afrique، شوفوا le contenu تاع le projet، واش راهم يهضروا، quels sont les médias اللي يهضروا عليه. تلقاو les médias شكوبيستانيين MA 360 وهبه بريس، وعلى بالكم les médias شكوبيستاني qui ont dit que Tebboune va mourir ou qui ont dit ceci, cela، وهضروا على مشاريع تاع de la science-fiction. قلت لكم c'est tout à fait normal parce que c'est le premier pays واول دوله واول نظام في العالم اللي بعث le premier astronaute في القمر 1912، ماشي 1912، 1953 ولا والله ما على بالي. المهم نهار اللي مات محمد 5, c'était le premier اللي راح l'espace. Donc ils sont précurseurs dans l'invasion de l'espace ولا la conquête spatiale، هما الاولين في العالم. Donc عندهم toujours une longueur d'avance par l'effet تاع الزطله تاع الكيف, d'accord? Donc كي تولي عندك شعب يكونسومي بزاف، le taux THC هذاك يترونسمي في les enfants، في le sang داخل، c'est-à-dire الشعب مقود d'office. يولي تخيل لك درك هذيك un jour يقولوا لنا باللي تفاهموا مع الامريكان ولا مع الفنزويلا يجوزوا قادوس في كاع l'Atlantique، Atlantique Maroc, pour alimenter l'Europe. في le domaine gazier, l'alimentation gazière, على بالكم il y a énormément de projets. كاين بزاف دول عندها des pipelines relativement longs parce que هاد الدول entre guillemets ما عندهمش une sortie en mer ولا n'ont pas le choix ولا ont pu négocier des accords de livraison long terme، من بينهم الجزائر، la mer du Nord, Royal Dutch و Total ومنا يعني انجلترا، هولندا وروسيا. هاد البلدان هما اللي اليمونتيو l'Europe, c'est-à-dire l'Europe, c'est un très très gros marché gazier. Je parle gaz inline, je ne parle pas de GPL ولا d'alimentation en gaz par méthanier. هادوك حوايج واحد اخرين. L'Europe تشري, c'est un petit peu diversifié. حنا on est parmi les alimentateurs européens ولا parmi les fournisseurs européens. Mais ولكن بالغاز inline, on est le troisième. Donc mer du Nord, الروس، الجزائر موراهم. Ça marche. كاين d'autres projets qui sont en lice dans le projet israélo-sioniste, arabo-israélo-sioniste اللي يروح يجوز قال لك apparemment على تركيا ويطلع. تركيا met son épingle du jeu باش juste pour faire chier son monde حاشاكم, pour faire pression باش تقول لك انا aussi اعطوني ma part de gaz. هذا ما كان. Je pense que c'est ça. Donc تركيا, c'est possible qu'elle va faire des découvertes. بصح à terme نعاود ندير لكم vidéo, parce que l'Europe ما يخليوهمش dans ce sens où jamais تركيا تولي fournisseur من اوروبا. Déjà ما راهيش fournisseur énergétique de l'Europe. راكم تشوفوا المشاكل مع اوروبا. Imaginez تركيا, l'Europe تعطي لها الفرصه باش تولي le troisième ولا le quatrième fournisseur de l'Europe, ولا يجوزوا هاد القوادس من بلادها. Donc c'est extrêmement compliqué. يقول لك تبع القادوس تفهم الحرب. كنت نقول لكم avant, شوف l'affiche تفهم الفيلم dans les sujets social et politique. بصح les sujets géopolitiques ولا géo-énergétiques, شوف القادوس تفهم الحرب وتفهم المشكل. Ça marche خوتي. Donc نعاود نولي بالضبط le sujet هذا تاع القادوس nigérien marocain. خوتي، هذا à mon avis, il ne verra jamais le jour. Il ne verra jamais le jour à part إذا نيجيريا ولات عندهم une consommation excessive de drogue كيما شكوبيستان، هذاك حاجه واحده اخرى. À part نيجيريا هادو هبلوا ولا كثروا من الكيف ولا كثروا من الغبره ولا حكمتهم une hystérie collective, c'est-à-dire ils ont été شكوبيستانيزي، هبلوا كيما شكوبيستان شافوا الملك في القمر. بالك النيجيريين يقول لك احنا هذا القادوس يصلح. Quel pays sensé ولا quelle politique que mène un pays sensé ولا كيما يقول quelle stratégie a un pays اللي تجوز قادوس يجوز من 13 بلاد؟ يجوز، سمعوني مليح، 13 من بلاد, c'est-à-dire فيه droit de passage تاع 13 pays، 13 بلاد، ويطلع البلاد 14, c'est l'Espagne, Portugal ومنا, c'est-à-dire pour faire soi-disant concurrence le gazoduc algérien. Est-ce que vous pensez que Nigeria مع les pays تاع la CEDEAO راح تجوز قادوس il alimente 13 بلاد؟ واش من pouvoir d'achat عندهم هاد البلدان؟ واش من كيما يقول لكم réseau de, comment vous dire, de réseau de gaz de ville عندهم؟ واش من production électrique عندهم ب les stations de cogénération de nouvelle génération ديال انتاج الغاز، انتاج الكهرباء تاعهم؟ Est-ce que يدور بالغاز؟ هذه la question الاولى تبوزيوها. Est-ce que عندهم réseau de gaz de ville, c'est-à-dire عندهم des besoins de chauffage de gaz de ville, une bonne consommation? Est-ce que نيجيريا هاد البلدان عندهم تقدم ولا pseudo تقدم؟ Même تعطي لهم دركا du jour au lendemain تحكم البينا ولا مانيش عارف انا بلاد افريقيه مقوده، اعطي لهم الغاز، قال هاكم الغاز، واش راح يديروا به؟ واش راهم رايحين يديروا به؟ مصر كان عندها الغاز، نعطيكم un exemple، مصر كان عندها الغاز من بكري. Elle n'avait pas les capacités de gazières qu'elle a actuellement parce qu'elle a découvert des gisements. مصر الغاز تاعها كانت condamnée تبيعو للصهاينه. Elle était condamnée à le faire. كاين اللي يقول لك non، علاه ما باعوش منها؟ Condamnée à le faire. ما كاش infrastructure, structure de كيما يقول لكم de liquéfaction باش يحطوه في البابور. لازم لك تبني des ports يعني spécialisés à l'accueil des méthanes avec les infrastructures. كان لازم لها كيما يقول لكم دير un réseau de gaz de ville inexistant في مصر. مصر ils se chauffent بالقرعه تاع الغاز، وباش نزيد لكم، ليومنا هذا une partie de leur bouteille de gaz تجي من الجزائر. هذه باش نزيدها لكم. ما عندهمش مصر gaz de ville, y a pas de gaz de ville, y a pas de production élec بال cogen, il n'y a pas de possibilité de liquéfier le gaz هذاك وتبيعو ب les méthaniers. وقتاش بدات هاد la possibilité؟ حتى عندها un an et demi, imaginez-vous، باش راهم بداو يخمو، قال لك une consommation locale، باش بداو يبنوا des nouvelles stations de cogénération pour commencer à alimenter les villes. قال لك parce que nos besoins industriels grandissent، لازم لنا الغاز تاعنا نبداو نستهلكوه في الداخل parce que كثر عليهم le projet هذا، يعني des nouveaux gisements اللي لقاوهم, tellement ils sont gros. Donc ils ont obtenu les financements باش يبنيو les ports، يبنيو القوادس ويبداو ils se relient بيناتهم باش يبيعوا الغاز تاعهم لاوروبا. وتركيا طاحت لهم تما حجره في الصباط. حنا pour l'instant تساعدنا. واش راهي دير تركيا؟ انا قلت لكم لازم يكون عندنا cet esprit-là. انا الاتراك ما نحبهمش spécialement. اتراك خداعين واول مطبعين واول partenaire تاع الصهاينه. Ils sont dangereux الاتراك. التركي في المانيا عاشرته، عاشرتهم في هولندا، عاشرتهم في فرنسا، ما تاكلش معاه خبز، اقسم بالله ما تاكل معاه خبز. ما كاش اقبح واشرس واخبث من التركي. انا نقولها لكم، واللي ما عجبوش الحال يدخل في الحيط. التركي يشوفك ميت ما تاكلش خبز. التركي ياكل معاه الخبز التركي. التركي للتركي. لازم يكون عندنا التخمام تاع الاتراك حنايا. ما كاش خواويزم ولا انت يا مسلم، ما كاش كاع. تركي ما تاكلش معاه خبز. تركي تاكل تعطي له دراهم، يعني tu lui donnes كيما يقول لكم la possibilité de gagner de l'argent avec toi، il est gentil. ما تعطيهالوش ما يجيش يمد يدو ليك، موت في برا، marche ou crève. عندهم هاد la politique هادي. Donc par contre ce qu'ils font actuellement، les recherches gazières تاعهم وهذا التصعيد اللي صاري، حنا مليحة لينا الجزائر، مليحة لينا، لازم نشجعوهم، لازم نشجعوهم كون دخل في الحيط هذا. انا c'est ça que je reproche à notre diplomatie extérieure. يعني لازم هاد البلدان هادو نلقاو نقاط الضعف تاعهم وعاونهم، و tu alimentes les spéculations، خلي الدنيا معاهم يحصلوا بها، نزيدوا نربحوا 10 سنين ولا 15. هذا هو le sens صواب. شعبك avant tout، Algeria first و Algerian first. ومن بعد باش تخمم لينا على هذاك والشعوب والتضامن، ما كاش تضامن، ما كاش تضامن. Vous allez partir vers un monde uni، كيما يقول لكم il va aller de plus en plus vers l'unilatéralisme. كل واحد يخمم على روحه. Il y aura beaucoup de bilatéralisme، c'est-à-dire الجزائر لازم لها دير ودير négocier، ماشي en groupe، كل بلاد وحدها. قال هاد البلاد تصلح لنا، عندنا مصالح معاها، نديرو مع علاقات bilatérales. signer، تشوف هنايا gagnant gagnant. هذاك négocier مع تكتل وت négocier وتقعد في منظمات دولية كيما الجامعة العربيه، actuelle dans l'état actuel des choses ما تصلحناش كاع وما عندنا ما نديرو بها. ولا تشفاو تكهنت قبل كاع التطبيع هذا، قلت نقول لكم l'Algérie doit sortir de la Ligue arabe، درت vidéo spéciale. Ça marche خوتي. مانيش نقول لكم انايا عندي baguette magique ولا نفهم خير من الدبلوماسيين الجزائريين، بصح قلت لكم la nécessité vu les millions de dollars qu'on paye annuellement. وشنو هو الربح ولا le retour du bâton ولا retour sur investissement ولا اشياء واحدة اخرى؟ ما كاش، ما كاش tout simplement. نتاك معاهم في la Ligue arabe، هما يحفروا لك باش يجوزوا قوادس من بلدان واحد اخرين، يحفروا لك pour l'instabilité في بلادك، يديروا لك تحالفات مع الاعداء تاعك. هذه هي. Donc انا à un moment donné راني معاكم في ال comité de quartier، نتوما كاع درتو حوايج وكاع vous êtes raccordés، كيما يقول لكم des réseaux، عندكم des prix، وانا قاعد في الوسط نخلص معاكم وما عندي حتى ربح. يا خويا ن barricader وندير الكلاب وال barbelé، هذا ما كان، احصلوا بها تخطي داري. Donc خاوتي نعاود نوليكم، قلت لكم donc كي تشوفوا la carte تاع le projet nigérien هذا qui avoisine، qui approche les pratiquement 9000 kilomètres، contrairement واش راهو يتهضر الصحافة الكاذبه. لو كان ديروا la distance à peu près، يحبوا يجوزوه في les eaux territoriales تاع هاد 13 بلاد، قريب 9000 كيلومتر رايح ل 10000. C'est-à-dire كي تدخلوا لاسبانيا راك في 10000 كيلومتر، droit de passage 13 بلاد. Le gagnant final شكون هو؟ شكوبيستان، parce que هما اللي عندهم les stations de Cogé وعندهم un tout petit riquiqui réseau de gaz de ville و des besoins industriels. الاخرين كاع القمل، كاع القمل. Imaginez-vous هاد 13 بلاد من بينهم في الدلتا هذاك y a de l'instabilité، y a de la piraterie، y a de كيما يقول لكم du perçage de pipes، que ça soit pipe gazier ولا pipe، surtout les pipes pétroliers intempestifs، des raffineries sauvages في les villages، السرقه، les guérillas، ال kidnapping. يعني c'est une zone instable وين les sociétés pétrolières الخدامين تاعهم sont protégés par des gens armés، و je sais de quoi je parle parce que رحت لهاد المنطقه، نعرف très bien ال cap du Gabon. Donc كيما يقول لكم quelqu'un de sensé يخمم باللي بلاد كيما نيجيريا اللي قوة افريقية وعندهم مخاخ، عندهم des gens يعني اللي يخمموا بعقلهم، يديروا un projet insensé كيما هذا، c'est-à-dire insensé. واحد مقود كي يقولوا لك في حومتك فلان دار هذا الشيء، تقول لهم ça m'étonne pas. بصح واحد اللي عنده عقله ويخمم normal، يبان لك normal، تسمع به دار هدا ماشي مليحه، tu tombes de haut، tu dis mais il est devenu fou هذا. Donc انا ان شاء الله. ان شاء الله نتمنى donc je vais donner un contre-message للشكوبيستانيين. نتمنى ان شاء الله انتوما ونيجيريا وهاد ال CEDEAO ديروا هذا ال projet et vous vous lancez dedans ونضحكوا dans quelque temps. تفهموا علاه نتمنى تفهموا. Je l'espère vivement que vous vous lancez dedans وتوجدوا les structures et les infrastructures ونموت بالضحك، نقعد نضحك. Jamais يصرى هذا التحالف، jamais يصرى هذا التحالف، وهذا القادوس ne verra pas le jour خاوتي. Et s'il voit le jour، عرفوا باللي نيجيريا elle est dans la merde, elle est dans une merde pas possible. و les autorités nigériennes، j'espère qu'ils vont pas être assez bêtes باش يتبعوا projet مقود كيما ال projet تاع شكوبيستان، parce que شكوبيستان اللي لونساتو، elle veut du gaz à tout prix. Je vais vous dire une annonce: شكوبيستان راح تجيب الغاز بال les bateaux par méthaniers من اسرائيل directement. عندهم une production، عندهم les capacités de le faire. هادي c'est très réaliste et faisable, y a pas de problème، نامن. La preuve، راهم بناو deux terminaux gaziers supplémentaires. Donc ils vous prennent de haut، يدير لك un effet d'annonce باش الجزائريين يلهاو ملي معاهم حنا يديروا قادوس concurrence وما يحبولناش والخير ومنهم يكومبلوتيو، وهما بناو deux terminaux méthaniers، واحد في ال nord من جهه le Tanger Med وواحد من جهه كازا. عندهم deux terminaux راهم ils sont en chantier، تاع كازا il est en chantier، باش يجيبوا البابر من اسرائيل، c'est-à-dire projet تاع التطبيع منه عنده une branche énergétique. وداروا هاد les deux terminaux على بالهم بلي كانوا رايحين يطبعوا depuis très longtemps. Donc الغاز تسمعوا بها، الغاز كيما يقول لكم شكوبيستاني dans les futures années vont être alimentés par امارات الحمارات واسرائيل. هذا ما كان. هذاك الغاز، هذاك le truc رماوه لكم هاد la presse en plastique شكوبيستانيز باش يلهيوكم، باش الجزائريين تولي طباخه ومنا وحنايا vont nous faire concurrence. Tu peux pas faire concurrence هكذا، ما تقدرش تدخل un marché, le marché européen gaz in-line, je précise in-line, c'est-à-dire من puits لل client هكذا، معاهدات وتحركات دبلوماسيه و les diplomates يدخلوا يخرجوا. لازم اسبانيا، imaginez-vous l'Espagne autant que client في بلاصتهم، السلعه تاعك قبل ما توصلك تجوز، elle passe par 13 mains، 13 يد. وحده من اليدين هذوك تصرا فيها guerre، instabilité في ال coin هذاك وين يجوز القادوس تاعك، بح، t'es dans la merde. Est-ce que vous pensez que les Espagnols sont assez cons, ou les Européens sont assez cons pour laisser 13 pays ولا négocier avec 13 pays? حنايا الجزائر، ال tuyau اللي يجوز من تونس، ياك درت لكم des publications, des preuves، Eni والطاليان قصرت مع تونس، elle a amadoué la Tunisie avant de venir nous voir. قال est-ce que نتوما غدوه العلاقات ولا ils ont fait le point sur leurs relations, sur la stabilité de la Tunisie قبل ما يقولوا الجزائر c'est bon، تقدري تحلي الغادوس و alimenter تونس au passage. راحوا اسبانيا تقصرت مع شكوبيستان à table باش رونوفلينا ال contrat وقصرنا منا est-ce que oui, c'est bon, vous nous assurez منا. Ils font un point pour s'assurer que le pays اللي فيه droit de passage واللي يجوز منه une veine ولا l'artère énergétique تاع بلادهم اللي تاليمونتي القلب n'est pas hostile à leur politique، يتفاهم معاهم و quelles sont les modalités، واش راهو حاب وكيفاش النوايا تاعو. كيفاش انت tu vas sonder النوايا تاع 13 بلاد؟ كيفاش tu t'assures باللي من بين هالبلاد، today كاين بلدان فيهم نزاعات لداخل، sont instables، الدراهم ما كاش، c'est-à-dire capable غدوه من غدوه يدور عليك ولا حاجه من هذا القبيل. Donc je pense و je suis persuadé que Nigériens ne sont pas bêtes، واسبانيا اللي يدخل منها الغاز هذا لاوروبا ne sont pas bêtes. كيفاش l'Espagne elle se dit عندي un fournisseur stable, elle a renouvelé les contrats معنا حتى ل 2030 حبابنا. Elle peut pas faire deux contrats، ما تقدرش تكون عندها زوج كونترات in-line. تبعوني واش راني نقول لكم، ما تقدرش تكون عندك deux contrats in-line يدخلوا بلادك un fournisseur. الطاليان contrat in-line داخل من الجزائر، اسبانيا contrat in-line داخل من واسمها المانيا، روسيا، فرنسا، بلجيكا منا mer du Nord، هادو les contrats in-line. ومن بعدك البابور، واش تشري في البابور الله يسهل عليك، هذيك حاجه واحده اخرى. Elle a droit d'acheter du Nigeria, l'Espagne, y a pas de souci، ما تكزيستيش في ال contrat هذه. Ça marche حبابنا. سمحوا لي، je rebranche mon appareil. فهمتوني خوتي؟ Donc tu embriques ça avec ça avec ça. انايا la communication espagnole ما شفتهاش، ما شفتش une délégation nigériane طالعه هابطه لاسبانيا. الجزائر sait très bien ce qui se passe en Espagne بالعلاقات تاعنا و l'emplacement de nos consulats ou de nos services de sécurité اللي يعسوا هذا الشيء. Donc ne vous inquiétez pas. En contrepartie، واش عندك؟ واش proposات الجزائر نيجيريا؟ الجزائر ونيجيريا، واش حبس لنا حنايا ال projet تاع الجزائر ونيجيريا؟ C'est l'instabilité في موريتانيا، l'instabilité en Mauritanie. Donc لو كان نيجيريا تتراكوردا مع الجزائر، وان شاء الله le projet verra le jour و ça sera le plus plausible des deux et se fera، واش دير موريتانيا؟ واش دير نيجيريا؟ تخلص droit de passage موريتاني، تلحق الغاز تاعها الجزائر، ما تخلصش droit de passage. Ça sera de l'additionnel en fonction de la consommation européenne, parce que le plus gros de ce pipe et l'installation existante appartient à l'Algérie, le plus gros de l'installation. C'est-à-dire نراكورديو حنا باش نتراكورداو مع واسمها مع نيجيريا، يخص نيجيريا تبني son tronçon qui passe par le Mali، ومن بعد غير تلحق الحدود الجزائريه، الجزائر qui prend en charge le chantier. شحال فيه الطول تاع القادوس؟ 4000 كيلومتر خوتي. كاين، imaginez-vous donc، نيجيريا تبقى لها تبني واحد 2000 كيلومتر، 2500 au plus. C'est-à-dire même اذا حبت t'éviter le نقولوا le territoire malien، عندها la possibilité، بصح يولي عندك un droit de passage في المالي. Droit de passage مالي كيما شكوبيستان مثلا تديه nature، المالي واش راح يطلب منك؟ يطلب منك دراهم، ما يديش nature. ما كاش gaz de ville وما عنده production électrique، ما كاش. Donc واش تولي؟ يولي يديه دراهم، هما الدراهم ما كاش الزلط والقمل. Donc تبروبوزي له، admettons، تتفاهم معاه، تنيغوسي، tu lui proposes sur 10 20 ans, admettons, par an، تقول له نعطيك 15 millions dollars اللي تخلصها نيجيريا، يقبل، y a pas de problème. يقول لك انا زياده فيها 15 millions dollars راهي زياده. هذا ما كان. يجوز القادوس، il sera raccordé في l'Algérie, à l'Algérie, le réseau existant, عندنا les stations de compression, عندنا la maîtrise de l'ouvrage et la maîtrise opérationnelle, c'est ce qu'on appelle la maîtrise opérationnelle. نتوما 13 بلاد وشكوبيستان ما عندكمش la maîtrise opérationnelle. L'hyperbare ما تعرفوش نتوما. تو تلحق à certaines pressions, certains débits, certaines sections de gazoduc, ما تعرفوش. Vous ne savez pas faire, vous ne savez pas gérer des pressions pareilles ou des débits pareils. Dommage, حنا عطينا لكم par le biais du Maghreb Europe، عطينا لكم هاد la connaissance. Dommage. سينينا ما كنتوش الغاز هذا، الريحه تاعو ما تعرفوهاش كيفاش دايره، قادوس تاع غاز ما تعرفوش. حنا on vous a donné cette possibilité، حنا علمناكم. Malheureusement حنا ولينا حلابين سوق. Faut changer cette vision. قال العدو تاعي اللدود ولا جاري هذا فيه الشك، ما يعرفش يدير، est-ce que نجوز من عنده باش نوري له كيفاش يدير؟ ما نوريلكش، نكاردي التكنولوجيا ليا، quitte à ce que تقعد تحت الارض كما كان يدير بومدين الله يرحمه، كما كان يدير بومدين الله يرحمه. خاوتي، بومدين ما كانش حلاب السوق. Ça marche. Donc هاد النقطة هذا c'est un éclaircissement supplémentaire باش نوري لكم l'utopie و la réalité، l'utopie و la réalité. Donc يجوز من الجزائر الغاز النيجيري، الجزائر ما تخلصش droit de passage, elle va augmenter ses capacités, son débit، والجزائر تبيع toujours le même quota qui est soumis à contrat، والنيجيريا elle compense. C'est-à-dire واش qu'est-ce qui va nous permettre حنا؟ واش حيجيب لنا؟ Est-ce que حيجيب لنا دراهم؟ Non. هذا هو le point névralgique de l'histoire. Est-ce que حيجيب لنا دراهم؟ Non. حنا عندنا الغاز ونقدروا ناليمونتي، قلت لكم، اوروبا au débit actuel encore jusqu'à 2060 largement. واش راح يجيب لنا؟ او راح يجيب لنا، c'est-à-dire كاين des périodes hivernales، حنا متفاهمين مع اسبانيا ومتفاهمين مع ايطاليا، نبيعوا لهم tant de mètres cubes normaux, mètres cubes annuels. قال كل عام لازم تفورني l'État، هذا contrat. خالص عليه، عندك tant. Le surplus est facturé à tant. Ça marche. Donc حنا مع نيجيريا نولوا نتقاسموا ال surplus، نتقاسموا le surplus، c'est-à-dire نيجيريا هي اللي تبيع هذاك le plus، تبيع le plus نيجيريا. تبعوني. Qu'est-ce qui va nous permettre حنا de ne pas taper dans nos réserves? C'est-à-dire على بالنا sur 10 20 ans بلي راح نبيعوا tant، نخلصوا tant. On assure ça. نيجيريا هي qui va fournir le surplus. حنا les réserves تاعنا يبقاو stratégiques، يبقاو تحت الارض، c'est-à-dire نبيعو واش نقدروا نبيعو aisément entre guillemets. نيجيريا تبيع le plus، نيجيريا رابحه، تولي عندها مخرج en ligne. Elle va assurer aussi une vente complémentaire de tant. هذا ما كان، وما تعطيناش droit de passage، يجوز تخلص برك. حنايا نربحو. On va pas gagner financièrement, on va gagner sur du long terme. C'est-à-dire, au lieu نقدروا ن alimenter اوروبا حتى 2060، نقدروا ن alimenter حتى 2080، نزيدوا 20 سنه على روحنا ربح. Ça marche. Et vu qu'on va être deux géants alimentateurs, c'est-à-dire الجزائر plus les capacités تبعوني، plus les capacités nigériennes, donc تروح une délégation algéro-nigérienne اسبانيا وايطاليا وسويسرا وبرتغال و pourquoi pas نولو ن alimenter فرنسا ensemble، نديرو قادوس direct alimenter فرنسا، parce que l'Europe, elle cherche absolument à réduire، ماشي à arrêter، كاين ناس غالطين، à réduire au maximum la dépendance du gaz russe, au gaz russe. حنا نقدروا نعطي لهم هاد la possibilité. حنا ماشي نخدموا contre الروس، parce que la Russie est un allié stratégique à l'Algérie. بصح vu en fait تبيع صار لها كيما البترول. البترول تبيع، t'as droit de vendre ce que tu as comme réserve. Vu que nos réserves vont augmenter significativement, les réserves actives vont augmenter significativement, donc نقدروا ن augmenter notre part de marché في l'Europe. C'est proportionnel. نوليو عندنا des capacités مثلا au-dessus des capacités mer du Nord. À nous deux. الجزائر نيجيريا. Alors là لو كان تدخل ليبي نولو gazier، يعني au niveau gazier اكثر من روسيا واكثر من la mer du Nord، حنا هما الاولين. C'est-à-dire, on va croquer des parts de marché à ces deux nations, à ces deux pays, légèrement. لو كان ن augmenter déjà de 5 à 10% sur un contrat long terme، رانا رابحين. حنا نربحوا un peu plus، نيجيريا تربح sûr، parce que marché جديد، marché جديد، هي الغاز تاعها، les capacités تاعها تحط في البابور وتبيع، تحط في البابور وتبيع، يعني مازالهم sous terre les capacités nigériennes، ماهمش خارجين. دير لها une débouchée جديده اللي تجيب لها à peu près 2 3 jusqu'à 4 milliards de dollars annuels زياده في نيجيريا sur du long terme, du très long terme, sur 20 ans، بالك 30 ans. Donc هما رابحين، حنا رابحين، وليبيا à terme رابحين. لو كان ت raccorder مع ليبيا، alors là تزاقات، قلت لكم تزاقات. Donc الدبلوماسيه الجزائريه لازم تدقق على ليبيا وعلى la stabilité اللي لازم تكون عندنا يد فيها في موريتانيا. خاوتي، il faut absolument qu'on reprenne la main sur le dossier libyen و le dossier موريتانيا، parce que هو المدخول تاعنا، هو الربح تاعنا، هو القوه الاستراتيجيه تاعنا dans les 20 années à venir, dans les 20 années à venir. C'est pour ça que تبون ان شاء الله ربي يعطي له الصحه والقوه ويعاود يولي البلاد. قلت لكم اذا راه بصحته يكمل، y a pas de problème، باك il était sur le bon chemin. اذا صحته ما تسمحلوش، نتمنى ان شاء الله نديرو خاوتي كيما يقول لكم انتخابات مسبقه، parce que لازمنا رئيس très rapidement وتعديل قانون محروقات très rapidement، parce que هذا اللي voter اوه لنا en 2019, ça va pas، c'est-à-dire غير اراء. وبالاخص الدبلوماسيه elle prépare le terrain لهاد le futur raccordement nigérien, algérien, Europe. وقلت لكم القادوس تاع شكوبيستان علم الخيال خاوتي، c'est de la science-fiction، واذا داروه تموتوا بالضحك. نيجيريا خاسره totalement. Donc imaginez-vous 13 بلاد، لو كان تعطي غير، لو كان تعطي، انا ناخذ حنا نهبلوا، تعطي غير 1% à chaque pays، راح 13% d'entrée de jeu. 13% راحت auprès du mètre cube normal, mètre cube actuellement. Est-ce que ça vaut le coup? Non, mais aucune visibilité. Donc elle aura plus de visibilité et plus de tranquillité. كي تسيني مع الجزائر، parce que الجزائر elle est déjà dans ce marché، تعرف les négociations، تعرف les clients. نيجيريا تجهلهم، نيجيريا تبيع لهم بترول، نيجيريا البترول تاعها تبيعو Total، تبيعو Shell، c'est-à-dire راح نحلبوا نيجيريا وندخلوهم في domaine ما يعرفوش، يتجاهلوه، يعرفوا القرع méthanier، ما يعرفوش، ils connaissent pas، comment vous dire. الثلاث بلدان اللي تعرف هذا ال marché وهذه les négociations، الجزائر، les sociétés تاع ال mer du Nord والروس. حنا اللي نعرفوا مدارين، c'est des négociations qui des fois qui durent 6 mois pour un renouvellement ولا les fournitures ولا nouveaux clients. نعرفوا هذا الشيء حنا، ça fait كيما يقول لكم 30 سنه رانا في هذا ال domaine. نيجيريا ما تعرفش، donc elle a tout à gagner avec l'Algérie. و je ne pense pas que les Nigériens, le deuxième PIB africain, ils sont assez bêtes باش يتبعوا ميمي سكس في ال délire تاعو، وبالاخص بالحوادث اللي راح يصراو prochainement، la Sahara occidental instable، الكيرات منا. كيفاش تسيني مع partenaire داخل في une instabilité وراهو actuellement في une instabilité؟ Donc سمحوا لي، كيما يقول لكم، j'espère que فهمتوا le message. تبع القادوس تفهم الحرب، وتبع القادوس شوف l'affiche تفهم الفيلم. خاوتي، c'est simple، حطوا les deux cartes وتبدا تضحك وحدك. هذا ال projet راهم يهضروا عليه déjà ça fait 3 ans. كاش ما تسينيا، قال لك oui les possibilités، la faisabilité، faisabilité. هذا البيرو اللي دار لكم l'étude de faisabilité، faut arrêter de le fournir en drogue. لازم يحبسوا الزطله parce que ما faisabilité ش. اذا هذا ال projet يندار، donc غدوه التكساس يطبعوا قادوس au milieu de l'océan، كيما يقول لكم، Atlantique، d'accord، profondeur تاع 1000 متر ولا مش عارف، مش 1000 متر، راه الاف الكيلومترات dans certains endroits و 15 000 kilomètres de haut. T'es fou d'ailleurs. Maîtrise d'ouvrage. على بالكم واش تجوز قادوس dans une mer Méditerranée fermée ou dans un océan؟ Oh, tu es flou toi. نتوما شعب مقود يا شكوبيستانيين، راكم vous m'étonnez de jour en jour. Dévié كاع le sujet خاوتي، هاد la vidéo ما ولاتش عندها علاقه كاع مع les monarchies ولا politique تاع les monarchies والتطبيع، mais bon، نعاود ندير لكم la suite، سمحوا لي. Donc ça sera la prochaine تاع la vidéo اللي جازت من قبل. الناس سقساوني على كريم طابو، كريم طابو منا ويهضر. كريم طابو، كريم طابو من بين beaucoup de personnalités politiques algériennes ou des chefs de parti algériens اللي ما عندهم aucune crédibilité وما عندهمش الحق يهضروا على الشفافيه، وما عندهمش الحق يهضروا على الديمقراطيه ويهضروا على le partage des pouvoirs، وما عندهمش الحق يهضروا على l'alternance sur le pouvoir. ما عندوش الحق. وعلاه ما عندوش الحق؟ كريم طبطبو ما عندوش الحق، وعلاه؟ دوك تقولوا لي وعلاه. Parce que هو بنفسه depuis la mort de Aït Ahmed، de Hussein Aït Ahmed، il est à la tête de ce parti وما يطلقش وما يطلقش، ما طلقش وما يطلقش. وهو بنفسه عينو ايت احمد قبل الموت تاعو. ايت احمد كي كان مريض عيطوا له: يا دا حسين، واش نديرو؟ قال لهم: ديرو كريم طابو. يا دا حسين، بصح il est jeune و il est frivole وما يعرف. ديرو كريم طابو، قال لهم. Est-ce que ايت احمد lui-même، on lui a fait pression باش دار كريم طابو؟ C'est fort possible، parce que نعاود نكسبليكي لكم dans une vidéo spéciale كريم طابو plus tard. ما نقدروش نكسبليكيو toutes les idées على ايت حمد. ايت حمد كانت عنده القضيه تاع الفيلا ولا تشفاو تاعو تاع البيار، بزاف ناس ما يعرفوش، les Algériens يعرفوا. كانت عنده magnifique villa في البيار اللي عطاوها له كي دخل 91، الحكومه عطاتها له، داها، كان منفي في سويسرا. نهار اللي خرج définitivement وخرجوا ولادو وراحوا عاودوا ولاو لوزان، التوفيق هو وكيفاش يعيطوا له، وايت، ماشي ايت حمد، والحزب تاع ال RCD، كيفاش يعيطوا له الاخر moustache هذاك، يا ربي راح لي اسمه، والله راح لي. هما هذا كيف كيف كي عاود ولا لفرنسا وراح لفرنسا. على بالكم الجزائر كي تبيع un bien ولا تبيع un bien باش ترانسفورميه عمله وتخرجها، tu ne peux pas. Donc ايت حمد قال لك: انا الدينار وهذيك الدار ما عنديش، j'ai plus d'utilité. نهار اللي راح، il a décidé de partir، واش دار توفيق؟ توفيق عاونهم، كيقول توفيق، c'est-à-dire الدوله الجزائريه العميقه عاونتهم باش باعوا، ont obtenu l'équivalent en euros et en dollars وخرجوهم من الجزائر sous des conditions. وشنو هما les conditions؟ C'est fort possible que قال له طبع كريم طابو. انا quoique vous savez ce que je pense de Toufik. Toufik, c'était l'homme utile au moment opportun. كان un moment كنا مسحقين راجل كيما توفيق، دار خدمته، راح la retraite، الله يسهل عليه. و la justice دير خدمتها، و je suis persuadé que راح يخرج توفيق. درت لكم فيديو ولا درت لكم على التوفيق، ونزيد ندير لكم dans le futur vidéo، ندخلوا في العمقات تاع توفيق، parce que كاين الناس يقولوا لي oui منا. انا العائلة تاعو نعرفها شخصيا، انا نعرفها شخصيا. الطفل تاعو كان صديق الخويا شخصي، نعرفو شخصيا. يعني je peux parler ولا me permettre de parler، ماشي de spéculer sur le personnage. Donc c'était l'homme utile في le moment opportun. صار لها كيما تشرشيل في l'Angleterre في وقت الحرب. كنا في وقت حرب خاوتي، خلاصة الحرب، on lui a dit allez au placard و t'as tous les défauts du monde. كنا مسحقين ناس من هذاك النوع. ما كانش تما توفيق لو كان الجزائر دخلت في متاهات واحد اخرين. Bref، نعاودو نوليو توفيق plus tard. Donc c'est possible que l'État algérien deal، قال نوطوريزيوك تبيع، la Banque d'Algérie ترونسفيري لك، ترجع لك دراهمك هذوك، عمله اللي كانوا دينار، parce que تبعت بالملايير المنزل هذاك. قال هاك سيني هنا ولا حط، شو كريم طابو، حط كريم طابو. وعلاه حطو؟ الله اعلم، le futur nous le dira. Mais est-ce que كريم طابو lui-même راح ينظم انتخابات في الحزب تاعو باش les militants يفوتيو عليه وي consolide son choix؟ يقول لك effectivement كريم طابو، يجيب لنا la preuve، قال شوفوا، كنتو تقولوا بلي ما فوطاوش عليا، عين لي دار حسين بالتليفون، ها فوطاو عليا. درك هذه الديمقراطية في الحزب تاعي، ونقعد كريم طابو شيكور. ما يديرهاش، parce que لو كان يديرها يصوتي، يديرها يصوتي. Ça marche خوتي. لويزا حنون، لويزا حنون نحبوها ما نحبوهاش، c'était une femme utile à un moment donné. نحبوا la doctrine تاعها ما نحبوهاش، نحبوا ال marxisme ما نحبوش، هذه كل واحد والاخر تاعي. ما ديروليش les commentaires على الانسان. لويزا حنون ملي تخلقت الحزب تاعها وهي الشيكوره تاع الحزب، هي الشافه تاع الحزب. Est-ce que دارت vote لداخل؟ Est-ce que les militants ont eu l'occasion de voter à main levée؟ عينوها ما عينوهاش؟ Non. هذه النقطة الثانيه. جاب الله بريفو اسس الحزب في 90، مازال قسامو هو جاب الله رئيس الحزب ليومنا هذا. Donc كاع هاد الاحزاب اللي راكم تشوفوا فيهم هذه، يعني c'est une règle générale، الاحزاب اللي راكم تشوفوا فيهم خاوتي الجزائريين، les soi-disant partis politiques، اللي تلقاو المؤسس مازالوا هو à la tête du parti ليومنا هذا، ما عندهم aucune crédibilité. Parce que كيفاش انت اسست حزب، الحزب هذاك فيه une idée de départ، فيه une logique، فيه une façon de voir les choses، un projet pour l'Algérie. عندك يعني c'est une boîte فيها كاع هاد الشيء هذا داخل، وانت هذيك la boîte قاعد متمسك فيها ومتشبك فيها وما تطلقش. يجوا des militants، يجوا ناس جداد، جيل جديد من التسعينات، imaginez début des années 90، donc 30 سنة en arrière، جازو ثلاث اجيال وانت مازالك الشاف. لا لا لا، الشاف انا جبدته، انا الحزب هذا جبدته من راسي، ما نطلقش، ما نعطيلكمش، نقعد رئيس الحزب حتى الموت. Imaginez الانسان هذا تعينوه رئيس، يقعد la même chose. Est-ce que يطبق الديمقراطيه؟ ما يقدرش يطبق الديمقراطيه، parce que lui-même n'est pas démocrate dans son parti. كاين مؤسسين احزاب في اوروبا تعرفوهم، اسسوا احزاب ولات ضخمه، والاحزاب هذوك ولاو à la tête de certaines puissances avec des avantages incroyables. ونهار اللي عيا، كبر شويه، ولا الحزب كبر، كثروا les militants، جاو ناس plus forts que lui qui ont développé l'idée de base تاع الحزب هذاك، il a été évincé gentiment، ولا جبد روحو، قال لك tiens، انا خلقت effectivement l'idée ولا la façon de faire، جاو des jeunes forts عليا، يبدا يجبد روحو غير بالعقل، يقعد poste honorifique ولا يقعد militant lui-même، simple militant ولا député، بصح هو اللي اسس الحزب. حنا لا لا، حنا ياسس الحزب ويقعد الشيكور حتى نموت. C'est-à-dire لو كان دا حسين ايت احمد، avec tout le respect que j'ai pour دا احمد، لو كان قاعد حي، اقسم بالله لو كان هو مازالو، نضمن لكم مازالو رئيس الحزب، رئيس ال FFS، ما يبدلش. حنا عندنا مشكل مع الكرسي، que ce soit les pseudo-opposants ولا واحد اخرين، يقعد حتى نموت، خلوني نموت انايا. انا هو le pour un président، يقول لك انا هو le père de la nation. Pour un chef d'état-major يقول لك انا هو le protecteur de la nation، و pour un chef de parti يقول لك انا هو مؤسس هذا الحزب وهذا l'idée وهذا، يعني le parti هذا تاعي، انا خلقته، تاعي، c'est mon idée. انا je peux le dire à travers ma chaîne parce que c'est une chaîne que j'ai créée moi-même، بصح ما نقدرش نبارطاجيها مع انسان ندير نقول لك هاك هضر les idées هذه. بصح حزب، لو كان ندير غدوه ندوموند لكم d'être adhérents، نديرو حزب ونولو كارطا ومؤتمرات و colloques و séminaires ونهضروا تبادل الاراء و les idées ونديفيو على نزيدو ونعاودو نوليو، وبعد يصراو كيما يقول لكم des pourparlers، négociations. غدوه نعطي لكم، قال la chaîne هذه بير Algérie تولي تاعكم، ولا يجي واحد اخر plus fort que moi قال هاك المفتاح. المهم تقعد يعني l'idée de base ولا doctrine de notre parti. بصح ماشي حزب، هذا رزقي، ma chaîne انا جبتها، je partage des idées و des choses avec vous. ما تحبوا ما تحبوش تشوفوا، تزابي تشوف حاجه واحده اخرى. بصح حزب سياسي اللي موكلاته الجزائر والحكومه الجزائريه منذ plus de 30 ans، يا كريم طابو نتحداك دير انتخاب. هذا واش تقولوا له كي تروحوا la chaîne تاعو ولا الناس اللي تكون عنده en face؟ وعلى الصحفيين ما سقساواش؟ انا c'est ça qui m'étonne. الصحافه الجزائريه ولا communication algérienne catastrophique. صحافي عرض كريم طابو، خلوه يهضر، خلوهم يهضروا هاد الناس. وعلاه التعتيم؟ ولا تخلوه حتى يدير des conférences de presse sauvages؟ ارواح تشوف طابو. حبيت نسقسيك، جبدوا des exemples، قال voilà الحزب هذا في انجلترا، الحزب هذا في سويسرا، في فرنسا، في امريكا، منا خلقوا فلان، هذاك الفلان n'est pas mort. هما ما بالك قلت لكم خلق حزب، تلقاو des très grandes personnes خلق حزب ما ماتش، مازالوا بكل قوته الذهنيه وال كيما يقول لكم، كيما يقول لكم physique. On fait un vote tous les 5 ans، les militants يفوتي، قال خلاص السلطه يولي قاعد مع ال public ويسمع. Pourtant الحزب هو اللي خلقو، هو اللي دار les démarches، هو اللي دار، اللي جبد les fonds، il a ramassé les fonds، embauché les gens. انتوما تقعد في الحزب انا شيكو. قال لهم كريم طابو، قال لهم انا دا الحسين عندي الشرعيه تاع التليفون. عيط دا الحسين من لوزان، قال اسمعوا كريم طابو stop، فيها louche، خطو فيها العلاقه مع الدار هذيك وتخريج الاموال. هذا التاريخ يوريها لنا، و j'espère لو كان الحكومه الجزائريه عندها les preuves تجبدهم، mais ما يديروهاش par rapport لدا الحسين، الشخصيه تاع دا الحسين مجاهد. كاع الناس تغلط وكاع الناس دير غلطات، هذاك c'est un autre débat، c'est pas le débat تاعنا تاع اليوم. Mais كريم طابو عينو دا الحسين، عينو كيما يقول لكم حسين يتحمد. ونتحدى الصحافه ولا الصحفي poser la question، قال وقتاش راك رايحين نديرو في ال FFS un vote à main levée تاع les militants اللي عندهم la carte تاع le parti باش نشوفوا est-ce que réellement عندك مصداقيه ولا ما عندكش؟ وتشوفوا la réponse تاعو، يقول لكم لا لا. كيما نحن قال تحداوه، قال نهار اللي دير vote، دير vote، تشوف ورينا ال vote بكل شفافيه، c'est-à-dire يجوا des huissiers ويجوا des observateurs extérieurs يشوفوا هذاك ال vote بلي effectivement صرا une comptabilité à main levée في grande salle، قال واحد، زوج، ثلاثه، قال فوطاو عليك tant. ماشي فوطيو عليك l'exécutif، فوطيو عليك les militants، vote de militants réel. وتشوف اذا ما صوتاش. ديروا بوزيو la même question لويزا حنون، بوزيو la même question جاب الله، وبوزيو la même question les autres partis politiques algériens، à part deux ولا un parti ولا et encore اللي المؤسس كما يقول لكم parti تاع نحنح، لو كان مازالوا نحنح كيف كيف، الله يرحمه، مازالوا نضمن لكم اللي مازالوا ال chef du parti. مات الله غالب، donc ils étaient contraints et obligés de mettre quelqu'un d'autre. بصح لو كان نحن مازالوا حي، لو كان مازالوا حنا عندناش ديمقراطيه في الاحزاب تاعنا تاع ميكي، ويقول لك لازم الجزائر تولي ديمقراطيه. فوطي في حزبك، خلي الناس تهضر وتسرد الراي تاعها وتقول لك est-ce que انت هو le شيكور تاعنا ou pas. نتوما ما تقبلوش la concurrence في حزبكم وتطلب من الجزائر. Oui، comment ça se fait بوتفليقه قعد 20 ans، انت يا ملي مات ايت حمد وانت مازالك. ونعاود que quel que soit واش راح يصرالو dans le futur، c'est-à-dire يعيش ما يعيش، يدخل الحبس، je sais pas comment ça va se passer pour lui. اذا طلق ال FFS نقطع نقطع نحفف قرعه. ما يطلقش ال FFS، تشوفوا هذا كريم طابو، vous allez le voir vieillir progressivement حتى يلحق 50، 60، 70، حتى يديه ربي وهو مازالو ال FFS، باش يبدل، باش يجي انسان واحد اخر à la tête du FFS. Et c'est valable pour les autres partis politiques algériens. Donc الجزائري، السياسي الجزائري n'est pas démocrate، n'est pas démocrate au sein de sa petite institution ولا au sein de sa faction، بصح يطلب الديمقراطيه لكاع الجزائر. يا بدل انت فوطي في حزبك. Ça marche خاوتي. هاد la vidéo هادي طويله وطوالت بزاف، يعني on a dévié. وهذاك تاع كريم طابو déjà هذه شخصي، هذه رايي الشخصي وراي mes abonnés sur la chaîne و beaucoup d'Algériens. Le fait اللي يطلب فتح الحدود sauvagement، قال حلوا الحدود وعلى بالنا بلي كاين الصهاينه en face، déjà هذه مزبله التاريخ، هذه مزبله التاريخ. C'est-à-dire il a signé son acte de mort politique définitif. كي يقول acte de mort politique définitif، c'est-à-dire قتل روحك مع الشعب الجزائري. الشعب الجزائري ما يحبش، غيور على وطنه وعلى ارضه. انت يا كريم طابو، دوك كان نلقى le lien ندير لكم، دار déplacement لشكوبيستان il y a quelques années وقال لهم faut ouvrir les frontières مع شكوبيستان، c'est inconditionnel. طالب من كل جزائري. شكون انت باش تهضر باسم كل جزائري؟ Déjà ما عندكش شرعيه في حزبك، ما فوطاوش عليك، ما فوطاوش عليك les militants. كاين وقيل 1,5 million militants ولا plus، ما فوطاوش عليك. دا حسين رشحك وعينك وقال لهم يحكم ال poste ويموت تم، وتهضر على الديمقراطيه و inconditionnel. دير vote، نهار اللي فوطيو عليك les militants قلنا نحن في ال FFS قررنا لو كان طلعوا ال pouvoir نحلوا الحدود، تما باك تستعرف بك. D'accord خاوتي؟ Donc انسان اللي في دارو ديكتاتور ويطلب الديمقراطيه في الحومه تاعو ولا في sa ville، ce n'est pas normal، ce n'est pas normal. انت اعطي له فرصه الاخرين باش يهضروا، اعطي الفرصه لولادك، لمرتك، يعني pour tout le monde s'exprime، باش تكون des décisions collégiales في الدار. انت داير عليهم الدراع في الدار، انت ما يتنفسوش في الدار. انت هو قول لهم انا نحكم هنا حتى الممات، بصح ال quartier تقول لهم لا لا، لازم نفوتيو على ال comité de quartier ونفوتيو على ال maire. انت ماكش ديمقراطي اصلا في الباطن تاعك. Donc لازم بنادم يولي لعقلو ويكون cohérent. هاد les trois trucs اللي هضرت لكم عليهم اليوم، الغاز شكوبيستاني، الغاز شكوبيستاني، والقضيه تاع كريم طابو، et هادو كاعكم تشوفوا باللي c'est de l'incohérence. يعني رانا نسيو نصححوا des idées reçues، de l'incohérence و de la doctrine fausse اللي تبيعوها لكم المخزن والازلام تاعو، من بينهم كريم طابو اللي قال لكم حلوا الحدود sauvagement، هيا طاف طف حوز la douane ندخل. Donc غدوه القنصليه راح يديروها في وجده تاع الاسرائيليين، يحكم طوموبيلتو، démarrer، يلبس civil، يهضروا العربيه كيما المراركه، يلبس civil، يديماري، يجيب لك passeport marocain ويدخل عادي، يحط لك des micros، يحط لك des caméras، ولا يحط لك l'écoute، il va embaucher ناس، يعمل ناس، يرجع العماله لداخل في بلاد normal. Parce que علاه يصدم بالفاليزا تاع الدولار؟ يدخل واحد jeune chômeur ما خدامش وقاعد، ويدخل الصهاينه داخلين خارجين، يجي قال voilà سمعت تخدم معانا منا، كل شهر عندك virement تاع 1000 دولار، نعطوك 1000 دولار en espèces. 1000 دولار، يشوف روحو خلاص خرج من la merde، يتعمل. كاين ناس ils sont faibles d'esprit، يدخل في العماله. حلوا الحدود، t'es fou toi. كريم ما كان لا طابو لا ما طابوش. D'accord خاوتي؟ Donc je vous dis à très bientôt والسلام عليكم.